عليكم، مساء الخير. بون اليوم غادي نشوفو كيفاش غادي ندخلو لا بلاتفورم تيمز ديال مايكروسوفت بوغ لي ستوديون بطبيعة الحال. المهم غادي نمشي لجوجل بلاي عندك في التليفون، نكتب تيمز، فوالا ندخل ليا مايكروسوفت تيمز هي هادي، انستالي لابليكاسيون مزيان. غادي نسكيبيو هادي بما تيليشارجا. بون فوالا فوالا فوالا. اها اها اها. فوالا بعد ما تشارجا لابليكاسيون غادي نمشي ديريكتومون نجي نحل لابليكاسيون هكا. فوالا كونيكسيون. غادي ندخل ليميل ديالي ديال مسار اللي عندكم اللي خديتو من عند الاداره. فوالا سي سون كونيكسيون. بس كونيكتي سويفون. فوالا هاد لاباج هادي كطلب منا اننا نزيدو واحد ليمايل واحد اخر لو كونط ديالنا اولا دي كيسيون دو سيكوريتي او كاو مشى لنا لو مود باس نسيناه ولا سي جامي. باش نقدروا نرجعوا المود باس خصنا واحد ليمايل اخر ولا دي كيسيون ديال لا سيكوريتي اللي كنعاود نجاوبوا عليهم باش يتحققوا من الهويه ديالنا. فوالا ندوزو هاد المرحله هادي وغادي ندخلوا لا بلاتفورم. فوالا من بعد ما ندخل ليميل ديالي اولا نجاوب على لي كيسيون ديال السيكوريتي غادي تفاليدي وحده من هاد الجوج وغادي ندير تيرميني. اي فوالا عندنا لاكسي دابا لا بلاتفورم. Voilà, les blocs-notes, fichiers, devoirs sont disponibles dans les onglets en orange de chaque équipe. Restez en contact avec vos camarades, vos conseillers et vos enseignants sur votre téléphone, tablette, PC ou sur le site web des mentions. Voilà, on dit OK. Bien. Bon, voilà, maintenant avec la plateforme هنايا غادي نمشيو لي زاكتيفيتي. غادي نلقاو بلي عندنا بزاف ديال لي زيكيب تكرياو. فوالا ليكيب هنايا تنلقاو ديال المات، كاين عندنا في هذا سميتو ديال المات ديال انفورماتيك لي سي في تي المات. باغ اكزومبل هنا انا غادي ندير انفورماتيك، غادي ندخل هنا جينيرال، غادي نمشي لفيشي باغ اكزومبل. هنا غادي يكونوا لي كور اي اون بو مانتونون نشوفو نديرو واحد ليسي. Et voilà, par exemple, le cours جا من لو بروفيسور، ممكن انني نحلو في التليفون ديالي. C'est un fichier PDF, il s'agit d'un fichier PDF. Voilà, عندي لو كور ديالي هنايا. Voilà, on peut même pas assister لواحد لو كور ولا واحد لا réunion كنديرها لو بروف. مثلا هذه c'est une réunion qui a commencé déjà. ندير rejoindre وجوندر مانتون ندخل. فوالا كيبان ليا لو بروفيسور شنو كيدير اكسيتيرا. الا كان عنده واحد لو كور دايرو غادي نشوفو دوطخ تريك. فوالا كاين واحد لاسيوس اخر هو ديال لي كالندري. يقدر يكون البروفيسور ديجا بروغراما باغ اكزومبل واحد دي سيونس ديال لي زيكزيرسيس مثلا. فوالا هنايا كاينه واحد لا سيونس ديال لي زيكزيرسيس. وراه كيكونوا لي ريونيون اللي كاينين كتلقاوهم هنايا في الكالندريي. دوفوار راه تلقاو لي دوفوار اللي كاينين، لي زيكيب راه ديجا هضرنا عليهم. فوالا هادي هي لا بلاتفورم. لي كونفرساسيون تلقاو هذوك لي كونفرساسيون اللي كرياو لي بروفيسور، لي اكتيفيتي هما كاين هنايا. فوالا ميرسي بيان، جيسبر انكم تكونوا كتحترموا الكونسيني ديال لا سيكوريتي والله يوفق الجميع.